أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. ما شاء الله ما شاء الله. إن للمتقين مفازا. ما شاء الله. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. بارك الله. إن للمتقين مفازا حدائق لست عليك. لا يسمعون فيها لا يسمعون فيها لغوا لا يسمعون فيها لغوا
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون. ما شاء الله سبحان الله ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. ما شاء الله. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. لا بارك الله ما شاء الله. ألم